حلقة جديدة، حلقة ثانية في مسلسل الملك الجنرال يوغورت، الملك الأمازيغي حفيد ماسينيسا مجد النوميديون. نحكيه طبعا على يوغورتا المحارب ويوغورتا كذلك القائد. قلنا بين المجد، بين المهد طبعا المجد ثم التراجيديا، شنو هالحياة، هالمسيرة الفذة، المسيرة الغنية بالأحداث بالحروب أكيد، لكن كذلك بالمحافل فيما يخص توحيد المملكة النوميدية، في توحيد الأمازيغ البربر النوميديون، باش نكونوا جامعين وموحدين للشعب هذايا. دكتور محمد حسين فدر كالعادة، أهلا وسهلا بك. أهلا وسهلا بك وأهلا بالمشاهدات والمشاهدين. شكرا دكتور جميعا. نعرف اللي قلنا الموضوع هذا عزيز على قلبك، عزيز عليك، كما كان حنبعل كتبت عليه، كذلك يوغورت كتبت عليه. نعم. في مناسبة أولى في السبعينات كما تخونيش ذاكرتي، وباش تعاود تكتب على يوغورتا تقول لي إن شاء الله فما المشروع هذايا. يوغورتا القاسم المشترك كذلك لشمال افريقيا الكل، بالاساس لتونس الجزائر المغرب، تونس الجزائر ممكن الحاليين طبعا اكثر بشوية لانه من مواليد قسنطينه الحالية. كان جنرال، خلينا نقول انا جنرال وفارس مغوار، كان حقيقة شجاع بأتم معنى الكلمة، وطني كان صح التعبير. مشكلته يوغورتا انه ما جاء من كما نقولوا بوه ابن ماسينيسا اسمه مستنبع. احنا هما بعض الناس تلقاه في الكتب يقولوا مستنبعل بالضبط. هو انا رجعت اخيرا برك بهذه المناسبة الى النقيشه التي جاء اسمها مذكورا فيه بو يوغورتا، اي مستنبع بالاليف، خو الملك وابن ماسينيسا. واعتقادي ان الاسم ليس بوني أو قرطاجي الأصل، بل هو بربري الأصل، لأن بصفة عامة ملوك النوميديين، الملوك هذم كانوا يعطيوا لأبنائهم أسماء منبثقة من لغتهم ومن تراثهم. ما يجيش يسمي اسم قرطاجي، هذاك علاش كانت عندهم صداقة مع القرطاجيين ولكن وخاصة أسر المالكة، فهمت؟ اعطاء اذن ما كانوش ياخذوا نقولوا نحن الالهات القرطاجيه كما بعل، معناتها اكيد صعيب شوية يكون اسمه مستبعل كما انا قريب في بعض المرجعيات. مستنبع مش مستنبعل. ونزيد نثبت اني راني شفت النقيشه المكتوبة باللغة بالحرف الفينيقي، ولكنها توجدت في قسنطينه، في معبد من معابد قسنطينة، فيها ذكر اسم معناها ميسيبسا أو ميقبسا كما هو أيضا هذا بو معناها ابن ماسينيسا، يسموه بالحرف أو بالنطق النوميدي هو مكوسن. مكوسن أصبح ميقبسة أو ميسبسة كما كده. شنو هو صار له؟ كما صار كما نقولوا احنا ابن سينا يصبح افيسان، عفوا افيسان، وابن رشدي يولي افيرويس. لازمنا احنا دائما نتحراو ونشوفوا، فهمت؟ دكتور نرجع بسرعة لمسيرة يوغورتا. نشأت يوغورتا 160 قبل الميلاد فيما سمي اليوم قسنطينة، المدينة الجميلة الجزائرية. ماسينيسا كما قلت وتفضلت هو ملك نوميدي طبعا، ابن مستنبع، لكن تقول اليوم مستبأ، اسمه مستنبأ عفوا، هذا الاسم المتجدد. وهذه آخر نذكر الاكتشافات ليك دكتور محمد حسين فندر. ماسينيسا هو حفيد، نذكر عفوا يوغورتا حفيد ماسينيسا الملك الشهير النوميدي. ماسينيسا كان عنده خلينا نقول أكثر من شهرة، كان في العالم البربري، كان في العالم النوميدي، ولا حتى في روما. كان ماسينيسا قسنطينة معناها هي كانت عاصمة المملكة، مملكة سيفاكس الشرقية. كان عنده مملكة طويلة ياسر تبدأ من تنجم تقول من منطقة قسنطينة إلى حد. نهر الملويه، واد الملويه هذايا بين حدود، بين الحدود المغربية الجزائرية، الحدود الغربية من الجزائر والمغرب، هذاك نهر يفصلنا. فكانت له عاصمة غربية وعاصمه شرقية. فالعاصمه الشرقية هي كما نقولوا احنا قسنطينه توا نسميوها، والعاصمه الغربية يسمها سيجن. سيجن موجودة الان في الجزائر. هو مكوسان عنده زوج اولاد، هذا كما نقولوا احنا عنده زوج اولاد، احدهما يسمى أدربال، أدربال، والثاني اسمه يمبسال. فجاو بوهم بالميموت. يوغورتا كان ولد مستنبأ، ولكن من مش من كما نقولوا احنا من ام شرعية، من احدى التابعات لقصر الملك ولا الامير. فكان من غير محبوب عند حتى عند جده ماسينيسا، ما طردوش، لكن وتهاب به وتربيته، ولكن خلاها بعيد عن القصر وعن الحكم وعن السلطة وكذا. لكنه كان يقولوا كان عنده البنية الجسدية نتاعو كانت قوية، كان وسيم، كان ذكي، كان أولا جميل هي، وكان زاد أيضا هنا غريب تلقى كما نقولوا احنا شكون يعطينا المعلومات هذه كلها، يعطيها لنا مؤرخ روماني اسمه سالوست. هي سالوست، دائما وابدا نرجعوا لسالوست كي نحكيو على الفترات هذه. سالوست وقتها كتب كتاب على يوغورتا، هو اسمه La guerre de Jugurtha، حرب يوغورتا. لكن سالوست ما كتبهاش كحرب يوغورتا، كتبها باش يوري كيفاش فازت روما، الاخلاق تاع الرومان فزوا. حب يستعملها كأداة لتبيان فساد اللي ضرب أطنابه في المجتمع الروماني. خاطر ممكن خلوه يموت بالجوع اثر سجنه، ممكن خاطر قطعوا له اذنيه. نذكروا يوغورتا في روما من غادي بدات. دكتور محمد حسين فنتر، قبل ما نختموا تقول هذه المراجع الاساسية فيما يخص يوغورتا. يوغورتا اللي كان تقريبا معناتها تجرح ياسر، كان غاضب من تقسيم المملكة، تقرب للرومان في فترة ما، غزا معاهم اسبانيا في حروب اسبانيا الرومانية، ومن ثم انقلب عليهم. هذا صحيح، هو مشى لاسبانيا، ولكن شكون بعثه لاسبانيا؟ بوه ولا تبناه. خاطر مكوسان اللي نسميه ميقبسه، هو اصله مكوسان. اقنعوه الرومان باش يستبنى ويتبنى يوغورتا، باش يقسموا بالضبط، قسموا المملكة. مكوسان بناه ولا يخاف منه، حاول حتى يقتلوا، يقولوا على خاطر معناها حاول يقتلوا، لكن خايف من الرومان. لو كان مش الرومان لو اقتلوا. البقية تلقاوها في الحلقة الجاية من 3000 سنة حضارة مع الدكتور محمد حسين فنتر كالعادة، ومحورنا موضوعنا مسلسل الأسبوع يوغورتا، الملك الأمازيغي، الملك النوميدي، الملك البربري المجيد، يوغورتا جوغورتا.